هاي مجلة اسمها The International Journal of Robotics Research. مهم جدا هذا المقال او البحث، هذا مهم جدا، من 1985، حديث نسبيا يعني يعتبر. هذا العالم الياباني اللي اسمه يوشيكاوا اقترح measure معين. ال measure هذا بنقيس فيه قديش انا الوضعية هاي مرتاح فيها وقديش بعيد عن ال singularity. كل ما كنت قريب على ال singularity رح يكون وضعي صعب، حركتي صعبة، وراح تصير السرعات بدها تزيد، بدي اعطي سرعات. ففي مكان معين، في وضعية معينة فيها singularity. هلا اذا كنت في الوضعية نفسها ال singularity انا عارف انه في عندي مشكلة، بس كمان اذا قريب من ال singularity عندي مشكلة. هذا المقياس اقترح هو measure اسمه ال manipulability. فال measure اللي طلعه اسمه manipulability، من manipulation، manipulation. فال manipulability، manipulability هو ال measure اللي اقترحه هذا العالم الياباني في 1985، وهذا المقال مشهور مهم جدا طبعا، موجود لحد الان، كل الناس صاروا يستعملوا هذا ال measure لل manipulability. ال manipulability هو رقم بتراوح، بده يكون طبعا اكثر من zero، اذا كان zero معناه ما عنديش اي manipulability، كل ما كان الرقم هذا اعلى معناها انا عندي حركة او مرونة بالحركة عند هذا المكان، والها علاقة بال Jacobian وال determinant تبعت ال Jacobian رح نشوفها بعدين. في نفس ال robotics toolbox في instruction اسمه manip L T Y، ما استعملش نفس الهاي، M A N I P L T Y، هي هاي اختصار لهذه ك instruction، وفيها بحط ال Q اذا بدك تسميها Q i مثلا، وهون بنحط ال serial link. ترجع لي رقم. شو يعني هذه بتسال؟ عم بتقول لهذا الروبوت اللي احنا بنيناه P 560، في عندي طبعا هذه class او instance of class، في method، ال method هاي بتقيس ال manipulability وين؟ هذا السؤال المهم عند هذا ال course. ما بصيرش اسال السؤال ايش ال manipulability تبعت هذا الروبوت، زي ما بصيرش اقول هل هذا في singularity ولا لا، ايش لازم اقول؟ في singularity وين ما كان، فلازم اقول عن ال position. فانا عمالي بقول عند هذا ال pose تبع هذا الروبوت قديش ال manipulability، بمعنى اخر قديش انا بعيد عن ال singularity، ايش وضعي؟ هل وضعيتي مش احسن انا اشغل الروبوت تبعي في مكان بعيد عن ال singularity؟ اذا بدي احاول هذا الرقم يكون ابعد ما يمكن عن الهاي. خلينا نفحص الاربعة هذول اللي احنا حكينا عنهم الان، نطلع ونشوف قديش ال manipulability تبعت الاربعة poses المختلفة اللي شفناهم. المفروض يطلع Q n اعلى رقم. فبنيجي هون هلا بنحط نفس الشيء. هلا عندي P 560، هاي ال instance، instance of a class serial link، مش هيك متذكرين؟ ال class هاي هي instance of a serial link P 560. وبعدين ال method، هون ال method كانت plot، وال method بتنطبق على هاي واعطيناها parameter. هلا هون ما بعمل plot، هلا بدي اعمل manip L T Y. هلا ناخذهم واحد واحد، نبدا، بعرفش مين اسوء واحد كان فيهم، يمكن Q R. Q R كان اظن اسوء من Q S. الرقم صغير جدا هون، تقريبا صفر. فعندي هون اذا بحطهم هلا ك table، بحطهم ك table من هون، فعندي Q، ايش كانت هاي Q R اللي حطيتها؟ Q R manipulability 1.7794 times 10 to the minus 4. نجرب الثانيين نشوف. والله عمال او حد هون اكتب الرقم بس يطلع معي. فعندي الثاني هلا لو اخذنا الثاني هون ناخذ stretch S، عندي 0.0076 0076، وبعدين ناخذ ال zero 0.0843، واخر شيء ال N 0.1112 3 1 1 1 2. تمام، شكرا. okay، هلا هون رقميا بدينا احنا نفهم انه قديش احنا بعاد عن ال singularity. فكل ما كان الرقم هذا عندي اعلى معناها انا في وضعية احسن، الحركة تبعتي احسن من هذا، واضح انه هذا احسن من هذا وهذا. هذول مشكلتهم الاثنين، شو كانت مشكلتهم الاثنين هذول Q R وال Q S؟ stretch، واحد stretch هيك واحد stretch هيك، صعب جدا يتحرك. في حين انا اسهل لي لو جيت بدي اقول لك بدك تشتغل في منطقة تكون انت مرتاح فيها، مش رح تختار المنطقة هاي، مزبوط؟ ايدك مرتاحة في المنطقة هاي بتقدر تعمل هذا، ما بتيجي تشتغل في المنطقة هاي بتصير بتحط هذا. مش هيك؟ لما بدك تكتب انت تكتب رسالة ولا تكتب شيء شو بتحط؟ مش تقعد بوضعيه مريحه وبتيجي في المكان اللي تقدر تتحرك فيه، مزبوط؟ هذا هون رقميا بيبدا يفسر ليش ال manipulability هي مقياس كويس ل قديش سهولة الحركة وسهولة المسارات وبعد.